قد يعلن النصر أو يعلن الحرب الكبرى هذه المرة. قلق خيم على حلف الناتو والولايات المتحدة الأمريكية وأوروبا كلها من عيد النصر الروسي الذي يحمل قدسية خاصة لدى فلاديمير بوتين، خصوصا أنه يتزامن مع الحرب الروسية على أوكرانيا. فماذا حدث وماذا فعل بوتين؟ تكهنات وتحليلات قبل 9 مايو انتشرت بقوة في مواقع التواصل والصحف العالمية عن نية بوتين الخروج بإعلان هام للعالم سيتزامن مع عيد النصر الروسي. ففي أبريل أعلنت روسيا بشكل رسمي تحقيق أهداف المرحلة الأولى من الهجوم على أوكرانيا، وقالت إنها سحبت جزءاً من قواتها من غرب وشمال أوكرانيا، وأنها ستركز الهجوم على الأقاليم الجنوبية والشرقية. حينها قالت التقارير الأمريكية إن فلاديمير بوتين يستعد لإعلان النصر في عيد النصر ذاته، وقد ينهي الحرب الأوكرانية حينها ويتمركز في المناطق التي سيطر عليها فقط. لكن تلك الأحاديث سرعان ما تحولت، إذ قالت التقارير الاستخباراتية الأمريكية إن بوتين يستغل عيد النصر ليعلن الحرب رسمياً على أوكرانيا، وذلك للدفع بالدعم الشعبي لها بشكل أكبر، خصوصاً أن كل الحرب الدائرة حالياً تقول موسكو إنها مجرد عملية عسكرية خاصة، على الرغم من تأكيد الغرب أنه غزو بري واحتلال. التقارير والتكهنات الغربية جاءت لعدة أسباب، أولها أن 9 مايو يعد واحداً من أهم المناسبات القومية الروسية، إذ يحتفل فيه منذ العهد السوفيتي وبعده، وذلك بعد الانتصار على هتلر خلال الحرب العالمية الثانية. ومع وصول فلاديمير بوتين لرئاسة روسيا بات اليوم ذا أهمية كبرى، وخصص له احتفالية ضخمة في كل عام تضمنت عرضاً عسكرياً كبيراً في ساحة الكرملين. كما دأب بوتين على توجيه خطاب للأمة الروسية فيه، وكونه تحول لتقليد سنوي. توقع الغرب أن يعلن بوتين عن أمر جلل في هذه المناسبة، لكن ما حدث كان عكس التوقعات تماماً. خرج بوتين بخطاب النصر الروسي، وعلى غير العادة استغرق معه الخطاب 11 دقيقة، لم يعلن فيه أي شيء يخص أوكرانيا، كما أنه لم يذكر اسمها إطلاقاً، واكتفى بالحديث عن البطولات السوفيتية في الحرب العالمية، وأدان التهديدات الخارجية لإضعاف وتقسيم روسيا على حد وصفه. كما اتهم الناتو بمحاولة خلق تهديدات بمحيط بلاده. ورغم تجاهله لأوكرانيا، لكنه ذكر اسم إقليم دونباس شرقها، حيث وجه كلمة لجنوده هناك قائلاً: أنتم تقاتلون من أجل الوطن الأم ومن أجل مستقبله، ولكي لا ينسى أحداً دروس الحرب العالمية الثانية، ومن ثم ليس هناك مكان في العالم للجلادين والمحرضين والنازيين. لم يعلن بوتين الحرب الكبرى التي تخوف منها الغرب، كما أنه لم يعلن النصر على أوكرانيا في ذات اليوم الذي انتصرت فيه بلاده يوما ما على هتلر، لكنه في الواقع ترك مساحة لا حدود لها من الغموض والقلق لدى الجميع. ولفهم القضية أكثر يجب علينا العودة لما قبل الحرب. مع أواخر العام 2021 رددت الدول الغربية مراراً، وعلى رأسها الولايات المتحدة الأمريكية، أن بوتين عازم على غزو أوكرانيا قريباً للغاية. ومع مرور الأيام كانت تتصاعد التوقعات والتقارير، اليوم، غداً، أو بعد غد. أقاويل وأحاديث لم تتوقف عن نوايا بوتين لجارته العاق، كما يصفها السياسيون الروس. وكانت واشنطن تدفع بقوة للتأكيد للعالم بأن الغزو الروسي قادم بقوة، حتى أنها في النهاية خرجت لتحدد موعد انطلاق الغزو على أوكرانيا ولتؤكده على لسان رئيسها والعديد من السياسيين. لكن هل حدث ما قالته واشنطن؟ بالطبع لا، حدث عكس ما قالته واشنطن تماماً. فراوغ بوتين الجميع بعدما عم صمت ليشن حربه الخاطفة على أوكرانيا، وهي الحادثة التي أفردنا لها تقريراً خاص يحكي مراوغات بوتين المتكررة. واليوم يتكرر المشهد، فبينما كان الغرب ينتظر إعلان بوتين الهام في عيد النصر، خرج بكل بساطة لمدة 11 دقيقة راقبها العالم أجمع،
تحدث بكلمات قليلة، دعم جنوده على الجبهات وأكد التزامه بيوم مهم للشعب الروسي، ثم عاد لمكتبه ليراقب من بعيد ما يحدث. يمكن وصف خطاب فلاديمير بوتين بالغامض دون أي كلمات أخرى أو شرح أكبر، ويمكن القول أن تلك المرة خالف بوتين كل التوقعات الغربية والأمريكية، إذ أنه لم يخالفهم في توقيت الإعلان فقط، بل أنه لم يعلن عن ما توقعه الغرب أبداً. ويتضح يوماً بعد يوم أنه لا ينوي الخروج بإعلان الحرب أو النصر، وأن حربه لا تزال مستمرة دون توقف على أوكرانيا. منذ إطلاقه الحرب نجح فلاديمير بوتين بخلق حالة من القلق لدى أمريكا والناتو، فبدلاً من أن يكون متسرعاً يحاول أخذ المبادرة دائماً ويبحث عن أي نصر يعرضه أمام شعبه، كان أكثر اتزاناً وهدوءاً أمام العالم كله. ففي الوقت الذي تضرب فيه الصواريخ والمدافع يحتفل بوتين بهدوء مع شعبه بعيد النصر، ويخرج جيشه باستعراض ضخم للغاية في وسط العاصمة الروسية موسكو. وهذه المرة كان الاستعراض تحديا للناتو وأوكرانيا، فعلى الرغم من كون الدولة تعيش حالة حرب على حدودها، لكن ذلك لم يتأثر باحتفال وطني. أراد بوتين أن يقيمه بهدوء في بلاده، كما تقصد في ذات العرض العسكري عرض أسلحة قوية وجديدة للعالم، منها دبابات T-90 القوية، ومعها أنظمة صواريخ ودفاع جوي، بالإضافة لعدد من الصواريخ البالستية التي لم تكن قليلة أبدا. يمكن القول أن بوتين حقق ما أراد في ذلك اليوم، فهو تمنى أن يتوقع الغرب الكثير من الأحداث والأقاويل، أو حتى رسائل من الغرب عن حسن نواياه في الأيام القادمة، كإعلان النصر وإيقاف الحرب بالكامل، لكنه فعل ما أراد. قال الغرب سريعا ما يريد، وخرج بوتين بهدوء ليبعثر أوراقهم الضائعة ويعيد الغموض والقلق لهم. فعقب خطاب بوتين ظهر جليا القلق على الدول الغربية، بداية من تصريحات الرئيس الأمريكي بايدن ثم الفرنسي ماكرون، ووصولا إلى تخبط الناتو لضم كل من فنلندا والسويد سريعا. وكأن بوتين أعلن في ذات الخطاب الغزو العسكري لكل أوروبا هذه المرة. خرج بوتين ومضى يوم النصر الروسي سريعا، لكنه ترك خلفه حالة من الغموض والقلق، قد تكون بداية لأزمة جديدة أو حرب جديدة.